Bien sûr، منتج بلادي خير. Au lieu ما تروحي تشري L'Oréal sans sulfate، اشري في بلاصته Kaliderm sans sulfate، نفس النتيجة ونفس المفعول. وبلا عليك ما تشري Elseve Dream Long وانتي عندك Touché، منتوج بلادي 100% والنتيجة تاعه هبال. بلاصة ما تشري هاد le shampoing تاع Elseve، اشري تاع Fluxcare sans sulfate، يرطب الشعر من الجذور الى الاطراف. وبلا عليك ما تشري Dessange pour les cheveux colorés وشري Soalys، يغذي الشعر بالكيراتين وزيد يستحفظ لكم على la couleur. وما تشريش ال gel douche تاع Nivea وانتي عندك les gels douche تاع فينوس. منتوج بلادي راه في تطور وحنا ندعموه. و pour vos enfants، ما تشروش جونسون وشرو البديل تاعه 100% algérien Alaska، ويزيد يستحفظ لكم على جيبكم. وفي بلاصة ما تشرو لهم Mixa، اشرو لهم منتجات تاع فينوس، نفس المفعول. وفي بلاصة ما تشرو هاد le masque تاع Elvive، شرو تاع Fluxcare، déjà le prix تاعه ناقص عليه 3 fois. وغير حرزي تشري السيروم تاع Elseve وهو كاين البديل تاعه Dorex. وبلا عليك ما تشري هاد le bain de bouche تاع Listerine وشري هذا في بلاصته، منتوج جزائري 100%، نفس النتيجه. وما تشريش هاد le dentifrice تاع Sensodyne وانتي عندك هذا تاع Extra، ينقي السنين ويزيد يبيضهم. وبلا عليك ما تشري هاد la crème hydratante تاع Diadermine وانتي عندك هادي تاع Vigi. وغير ما تضيعيش دراهمك على هاد l'écran total تاع La Roche-Posay وانتي عندك ال dupe تاعها في المنتجات الجزائرية وما تكلفكش كاع بزاف. والنياسيناميد اللي بلع كاع les pores، ما تشريش هذا تاع The Ordinary وشري هذا تاع Touché، vrai منتج جزائري بمعايير عالميه. ما ترطبيليش يدك بهاد la crème تاع Mixa وانتي عندك هادي تاع فازلين، شنقول عليها؟ ريحه وترطيب. وباش تقلعي les rides، ما تستعمليش هادي تاع L'Oréal وانتي عندك البديلة تاعها في المنتجات الجزائرية تاع Kaliderm. وغير خطيك من هاد المرطب تاع Neutrogena واستعملي في بلاصته Dermactive. المنتجات الجزائرية داروا لنا البديل في كل شيء، وحتى Nivea عوضناها بهذه Flux de Passion، نفس الريحة وتقعد حتى ل 48 heures. وفي بلاصة ما تضيعي دراهمك وتشري Rexona، منتجات بلادي خير، عوضيها بهذه Exor. وبلا عليك ما تشري déodorant تاع Dove اللي غالي بزاف، عوضيه بمنتج بلادي Dol، ريحتهم كيف كيف. و Nivea Homme ما تشروهاش وشرو Fluxcare، واكدوا على هذه ال bleu، ريحتها بزاف شابه. وفي les sticks عندكم البديل تاع Dove اللي هو Dol. منتجات بلادي افضل منهم كاع. Rexona عوضوه ب le stick تاع Exor. حتى الرجال، ما تشروش هذا stick تاع Gillette وشرو هذا تاع Valeria. ما كانش كيما منتجات بلادنا.